وعلى مصيبة. يلا نروح انتم. ابو القطار يعطيهم مجال للسيارات. يا زمن يا باوي. والله عمي معك مصيبة هاي. هاي مرور واقف هنا لك والله يتغرم هذا بالمرور والله.